جميعا للارتقاء بالمنظومة الطبية. خلي بالكم أنا بأدي عمل، أنتوا حضراتكم بتأدوا عمل هتثابوا عليه أمام الله، لأن دي ولازم المفهوم ده يترسخ بداخلنا. أنا ما بأديش لمهام وظيفة فقط لا غير، ولكن أنا بأدي خدمة لمواطن، هاخد الأجر وهاخد الثواب من الله، لا فوري أو في بيتي، في ابني، في زوجتي، في حاجات كتير جدا. فأتمنى أن الجميع إن شاء الله يعني يتكاتف للارتقاء بالمنظومة الطبية، واستغلوا فرصة وجود معالي الوزيرة على رأس هذه المنظومة. نستغل فترة وجودها على رأس هذه المنظومة إن شاء الله علشان نرتقي ونحقق لأهالينا اللي هم عايزينه. أنا مش عايز أطيل، ومرة تانية بقول لحضرتك أهلا وسهلا في معالي وزيرة الصحة على تشريفها اليوم بالمناسبة من الساعة 8 صباحا وحتى الآن. معالي الوزيرة والمجموعة المرافقة ليها مش عايز اقول لحضراتكم بحثوا جميع المطالب وجميع الاحتياجات والمشاكل اللي متواجدة في المستشفى غارب وهنا في مستشفى الغردقة، بالإضافة إلى باقي الوحدات الصحية اللي هي الريفية. ده مجهزين الملف المعالي الوزيرة. كلنا عارفين ان احنا عندنا مشاكل سواء في القوى البشريه، سواء في المعدات الطبيه او التجهيزات الطبيه، سواء التجهيزات غير الطبيه. لا تتخيلوا التصديقات الفوريه اللي معالي الوزيره من نفس المكان كانت بتدي التعليمات للتدبير فورا. فاحنا بنشكر معاليها على تشريفها وبنعتذر على يعني ان طبعا اثقلنا على حضرتك النهارده من 8 الصبح لحد دلوقتي، ولكن انا بقول ان قدومها خير لاهالي محافظه البحر الاحمر، ليس للعاملين في المجال الطبي ولكن لكل اهالينا اللي هم بيترددوا، واللي احنا بنتمنى ان المنظومه الصحيه ترتقي لما نصبو اليه علشان نقدم الخدمه صح لاهالينا المحتاجين. هذا المفهوم مترسخ لدى معالي الوزيره. كلنا ايدينا في ايدين بعض ان شاء الله. امكانيات وزاره الصحه، امكانيات المحافظه، ولكن انا بقول وامكانيات الساده القائمين على هذه المنظومه داخل محافظه البحر الاحمر. هناك اشياء كثيره جدا لا محتاجين تدخل محافظه ولا محتاجين تدخل وزاره، ولكنها بامكانيات المستشفيات ممكن نرتقي تماما بالخدمه ونخلي المريض اللي هو داخل او اهله هم داخلين يطلعوا في حاله نفسيه، زي ما بقول نتعامل مع الموضوع سيكولوجيا وطبيا.